مرحبا، اليوم أول أيام العيد، إن شاء الله كل سنة وأنتم سالمين وأيامكم كلها سعادة وخير. اليوم نحن رح نكون معكم بمدينة ديريك. مرحبا. أهلا وسهلا سجابة. أنت بخير؟ ألف خير يا رب. شو جايين اليوم على العيد هون على الملاهي؟ والله جايين مشان الأولاد ينبسطوا، يعني فرحة العيد هي فرحة الأولاد ما؟ فمشان الأولاد والجو حلو اليوم الحمد لله. كيف أجواء العيد بأول يوم؟ والله الحمد لله رحنا لبيت جده وانبسطنا وتغدينا وأخذوا عيديات، وبعدها رحنا على البيت وارتحنا شوي وقلنا بنطلع الواد يعني ونتفتل بالعيد يعني. شو اسمك؟ نفتشي؟ إيفا. إيفا؟ إيفا مين اشترى لك؟ إيفا جابي حسن وسامي كريك وسكبي. ماما اشترت لها. إيفا قولي كل عام وأنت بخير لفدنك. أنت برسمي عيدك. فدنك فندق خلي لك اياها. شكرا كثير لكم. مرحبا عمو. هلا عمو، اهلا وسهلا. وانت بخير ماما؟ اهلا وسهلا. كيف اجواء العيد بديريك؟ والله والله كويس وتمام. شو عملتوا اول يوم عيد؟ والله عملنا، جينا من الصبحيات على الغوسين بركنا وهذا ورجعنا، ما في حدا، قلنا نرجع مره ثانيه المساء. اي لان ما في حدا والله، بحدود تقريبا شيء 9 ونص هيك الصبحيات. الى ان من قد ما نحن مشتاقين يعني، بس اريد ان نجي انه على العيد وما منه يعني. عاد بنتي قالت لا يابا نروح على المسويات، قلنا يلا المسويات وجينا. والله عيد كويس والله يشوف خير ان شاء الله، وان شاء الله يعيد علينا وعليكم وعلى كمه الاسلام بخير وسلامه، ونحب انه هالجو هذا يظل دائما معانا وبستر وسلامه. مرحبا. علينا مرحبا. وانتم سالمين؟ وانتم سالمين يا رب. شو هالزي اليوم؟ زي شو هذا؟ والله هذا زي خليجي، هذا يسمونه عماني. عماني. شو عاملين بالعيد اول نهار العيد؟ شو عملتوا؟ كيف كانت الاجواء؟ والله الاجواء الحمد لله كويسه تمام، والعيد فرحه، ما تشوفي الفرحه كيف عندنا هون الحمد لله. من الصبح؟ والله من الصبح طلعنا على الاقارب ورحنا عيدنا الاقارب مثل عمامنا، رحنا لعند ستي ورجعنا من عند ستي، رجعنا على البيت، طلعنا كمان على الضيعه، ومن الضيعه كمان رجعنا هون. شكرا كثير لك. استعياد ينعاد علينا وعليكم بالصحه والعافيه يا رب. مرحبا. اهلا وسهلا. كيف وانت سالم؟ انت سالمه؟ كيف اجواء العيد بديري؟ والله الحمد لله تمام ماشي الحال. كويسه الحمد لله. شو عملتوا باول يوم عيد؟ والله تعرف يعني عايدنا الاهل والرفقات والقرايب يعني، وتعرف يعني احنا هيك يعني كل عيد عنا هيك باهل ديريك يعني نعايد بعضنا وهيك. لمين بتحب توجه هيك عيديه؟ عم تقلي بدي اوجه عيديه لحدا؟ لامي ولابي ولاخواني ولاصدقائي البلد بالبلد والبرات البلد كمان، والحبيبتي كمان. حبيبتك ايه. الله يخليك والله. تسلم. شكرا. شكرا كثير لك. العفو. انت بالف. مرحبا. اهلا وسهلا. كيف سنه وانت سالمه؟ انت سالمه. كيف اجواء العيد بديري؟ حلو كثير والله. كويس. هون ايه كيف الاجواء من الصبح؟ والله دورنا احنا على بيت اهلي ورجعنا، جينا نفرح. وانت سالمه يا هلا. مرحبا. اهلين. كيفكم؟ الحمد لله. انت كيفك؟ منيحه. كل عام وانتم بخير. واهلا انتم بخير. كل عام وانتم بخير. بس وانت بخير؟ انت بخير. كل عام وانتم بخير. انت بخير. مين اشترى لك الثياب الحلوه؟ امي. مين جاي معك على الملاهي لهون؟ شو عم تلعبي؟ لعبنا سيارات، لعبنا سفينه، لعبنا دويخه، لعبنا كثير. تعرفي اي قناه نحن؟ لا. فدنك. فدنك. عايدي فدنك على الكاميرا. ايه. عايدي فدنك. فدنك. كل عام وانت بخير. كل عام انتم بخير فدنك. يلا انت كمان. كل عام وانت بخير فدنك. بيش يلا بيش بعيدتها فيروز. اقول لك شيء. يلا عيدتها فيروز. اقول لك شيء. قول. انا بعرف انجليزي كمان. انا بعرف انجليزي كمان. بس بيش عيدتها فيروز. يلا بيش عيدكم سعيد. عيدكم سعيد. قول عيدكم. مرحبا.
اهلا وسهلا. وانت سالمه؟ كيف اجواء العيد بديري؟ والله الاجواء هالسنه يعني بصراحه مختلفه شوي عن السنوات الماضيه. يعني بلاحظ في بما انه مدينه الملاهي كمان انفتحت هالسنه، يعني الاماكن الترفيهيه بالنسبه للاطفال، بتعرفي انه حلاوه العيد بتكون بفرحه الاطفال. ف هالمدينه زادت حلاوه العيد هالسنه، والحمد لله يعني احسن من السنوات الماضيه. في اقبال كثير على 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 المدينه، وفي اماكن يعني المكان الترفيهي زاد حلاوه العيد هالسنه، ولمت الناس على بعضها الحمد لله اكثر من السنوات الماضيه. يعني اهلا وسهلا وانت سالمه. مرحبا عمو. الله كيفك؟ والله الحمد لله. كيف الصحة؟ كويس الحمد لله. نعم وانتم بخير؟ انتم بخير ان شاء الله. كيف اجواء العيد؟ اجواء العيد بديريك؟ ايه والله اجواء العيد بديريك الحمد لله وكويس ومبسوطين والحمد لله ما في شيء. ينعاد عليكم بالخير، شكرا كثير لك عمو. اهلا وسهلا. مرحبا. اهلا وسهلا. وانت سالم؟ وانت سالمي. اهلا وسهلا. كيف اجواء العيد؟ والله اجواء العيد ممتازة، يعني لحد هلا الحمد لله العالم مبسوطين والاجواء ممتازه كثير، ودائما يعني بدنا نصير هالاجواء الحلوه والعالم فرحانين باولادها. بهالسنه غير كل السنين، يعني هالسنه كان في لها حركه وفي لها ناسه، في لها طعم العيد لها.